السلام عليكم، تحية للموقع لاله مولاتي، وتنحييكم وكنقول لكم لاله مولاتي ديال الصح. تحية لكم جميعا المتتبعين كريم وسط المتتبعين لاله مولاتي. اليوم التواجد ديالي في هذا الحفل الفني في جمعية أشبال اللي كنشكرهم بزاف بمناسبة يوم عالمي للمرأة. اليوم كنتكرم مع صديقاتي الفنانات، منهم الصديقة والفنانة سامية أقريو والفنانة أسماء بن زكور وعدة فنانين ومفاجآت ومبدعات. تنشكرهم بزاف بزاف على هاد المجهودات اللي كيقوموا بها وبرافو ليهم. واليوم بصفتي كمرأة مغربية مناضلة لهذا البلد الحبيب ومناضلة الوطني الفني، أنا أكرم اليوم من ضمن هاد النساء المبدعات. الرسالة للمرأة المغربية كلها سيري على يعني سيري في الخط المستوي، سيري على كملي على المشوار ديالك وبقاي بالجد والمثابرة والصبر، لأن المرأة المغربية دائما قوية، كتناضل وكتجاهد وكتكون غيورة على أي حاجة كتبغي تديرها كتقوم بها. ومن هذا الشيء كله كنقول ماشي المرأة اللي يعني البدوية، حتى هي القروية كنحييوها وكنقول لها هنيئا لك بهذا التكلم، لأن حتى المرأة القروية حتى هي كتناضل لنا في التعاونيات، في هذا الشيء ديال هادشي ديال المواشي والفلاحة. برافو المرأة القروية كذلك. والمرأة تبارك الله راه ولات دابا في قضيات، محاميات، بيلوطات، يعني تبارك الله رئيسات، ولاو يعني بزاف ما شاء الله فنانات. هذا كيشرفنا. والمرأة المغربية مناضلة، هذا هو اللي بغيت نوصل لك، وهنيئا لها. الأعمال الجديدة حاليا ما كاين والو. كان ملي كنت بديك الوزن راه كانوا كيتصلوا، وربما كان تغيير الشكل، ولكن هذا خطأ. ولو تغيرت شكلا مضمونا كريمة مازال في أوج العطاء، لأن مازال كنناضل في هذا الميدان، لأن كنحبه من قلبي وهز المشعل دائما تحت رعاية بلدي والله الوطن الملك، وهذا كيشرفني. وشوف غنقول لك، كيقول لك واحد المثل جديد ليه جده والبليله تفرط فيه. علاش دابا كتلقى في بعض الدول الشقيقة المتقدمة، حنا من ضمنهم، كتلقى دابا فنان مصري ولا فنانة مصرية كيوصل 90 سنة ما كينقصوش بانه ما بقاش صافي، ما بقاش غادي العطاء، كيعطيو دور الجد، الاب الكبير المتخلى عليه، المهم كيعطيو دور. حنا باقيين في اوج العطاء كيحاربوك. علاش غتحاربونا؟ علاش؟ حنا بالعكس، حنا نبغيو بعضياتنا. خدمتي انت هذا العمل، خلي واحد اخر فرصة ونفكروا بعضياتنا. حنا الفنانة خصنا نتضامنوا مع بعضياتنا، خص الواحد يتفكر لخوه، ماشي واحد كيضرب على راسو، لا كنا خصنا نفكروا. ولا مثلا بغيت انا التليفون ديال شي فنان، لا ما عنديش. كاينه نقابة مسؤولة على الفنانين، عندها جميع الهواتف. هذا هو الديفو اللي داير، ما عمر الفنان تاخذ من عنده فنان النمرة ديال شي فنان اخر. كاينه نقابة مسؤولة على الفنانين، اللي بغى شي فنان كتعيط الشركة ديال الانتاج، بغينا كريمة وسط، بغينا نعيمه بوحماله، بغينا السي مصطفى الدسوكين، بغينا مثلا هاد الوجوه اللي تكلمت عليها لان ما بقاش كتبان. علاش هاد الوجوه؟ سي مصطفى الدسوكين، علاش نعيمه بوحماله، علاش عائشة مهما، فين هما هاد الناس؟ فين محمد الخلفي، فين هما الناس الاهرام؟ علاش عطاهم دور الاب، دور الجد، دور بزاف د الحوايج؟ علاش غادي نقصوا من هاد الناس وباقيين في اوج العطاء؟ ماشي تهملوا كاع. انا دابا باقي يعني ماشي كريمة وسط صافي سالات ولا ما بقاش تلعب ادوار ولا، الحمد لله دابا كنخدم في كتشي ادوار بسيطة، كندير داكشي ديال المسرح المدرسي، كندير خدم الورشات. صافي ما بقاتش فيني الخدمه. ملي كتبغي تخدم واش كيحاربوك؟ الله يهدي ما خلق، الله يهديهم، الله يهديهم. وحنا كنحبوا ميداننا، كنحبوا خوتنا، ما ضد حتى شي واحد، وحنا خصنا نرفعوا المشعل لبلدنا الحبيب، وهذا هو المضمون من هذا الشيء كله. هو الدور اللي هو الدور ديال هو الحمد لله ماشي كل جميع الادوار، يعني الدرامية لعبها كاملة. ماشي اللي بغيت نقول انا ماشي ما نلعبش اي دور، لعب الادوار الكوميدية الدرامية. انا الدراما بغيت نلعب الدور الدراما. خاصكم تشوفوا كريمة كيفاش كتلعب الام الحزينة، خاصكم تشوفوا الام ماشي كريمة تشوفوها في الضحك ملي كانت غليظة كتضحك، شوفوا كريمة كتلعب الدور الام الصلبة، الام الحنونه، الام لعب الدور دوك المشعوذات، اي حاجة، يعني بزاف ديال الحوايج. يعني ما نتمناو. لا كنتمنى كلشي كيتصل بيا كيقول لي ديري قناة، ديري قناة كريمة، بغينا القناة، القناة، قناة، قناة. كنتمنى، انا ما بغيتش ندير شي قناة هكاك، انا خصني ندير قناة، ندير شي محتوى زوين، شي مواضيع هادفة اللي غادي متتبعين ما ينعلوش يقول لك غبرات وغبرات وجاية كتسطع لعباد الله. لا، ندير شي حاجة اللي غادي تزيد بيا القدام، وماذا بيا تشوفوني على الشاشة الكبرى ثاني في القنوات، عفوا، هذا اللي كنتمنى. كريمة الجمهور احبكم، احبكم من القلب. شكرا متتبعين كريمة وساط اللي ما عمركم ما بخلتوا عليها، لا في الهواتف، لا في الشارع، ولا في التواصل الاجتماعي، كلشي كنقول لكم شكرا، شكرا لكم. وكنشكر مرة اخرى كاع اللي كيسول فيا وكيتفكر كريمة وساط، ما كينسانيش. كنقول لهم شكرا، شكرا لكم، وشكرا لرئيسة جمعية أشبال على هذا الضيافة وعلى هذا على شي حاجة كبيرة عندي باش كيكبروا بيا ونجي عندهم. شكرا لمدير الأعمال ديالنا سي مجيد تازي، للإدارة الفنية، شكرا لأصدقائي، وشكرا لاله مولاتي. ما تنساوش تزورونا على الصفحة الرسمية ديال لاله مولاتي وتضغطوا على subscribe باش توصلوا بكل جديد.